السلام عليكم. الفيديو تاع اليوم نكملو فيه نحكو على لي موديل في بي ام او برو. الموديل تاع اليوم هو موديل برودكسيون. كيما شفنا من قبل نجو البارامتر موديل كومبليمونتار، نجو الموديل برودكسيون. قبل ما ناكتيفي لا جيستيون دو برودكسيون لازمنا كلي داكتيفاسيون، نكوشيو نديرو اونجستري. اوكي، هنا تخرج لنا الفوق برودكسيون. مي قبل ما نجو البرودكسيون عندنا كلكو زيتاب لازم نديروهم. ليطاب الاولى هي لازم نسيزيو لي زاشات تاعنا اوطونك ماتيير بروميير. نجوه جينيرال، بون دو ريسيبسيون، نوفو كيما شفنا ديجا. نجو نوفو، والبرودوي تاع اليوم راح ديرو فيه اكزومبل هو برودكسيون تاع شوكولا. نجو ديزيناسيون نديرو بار اكزومبل سكر. هنايا عندنا في تيب دو برودوي نديرو برودوي ماتيير بروميير، هادي لازم. نجو كونتيتي بار اكزومبل نديرو بري داشا، نديرو اوكي، نفاليديو. اجوتينا برودوي اوطونك ماتيير بروميير، دوكا لازم نروحو البرودوي و ناجوتيو برودوي فابريكي. نديرو اجوتي شوكولا. هنايا نجو في تيب دو برودوي كيما شفنا ونديرو برك هنا برودوي فابريكي. ناجوتيو بري دو فونت. هذا جيست ان اكزومبل. دوكا نجو البرودكسيون. في البرودكسيون نشوفو دوكا لي زيكون الفوق عندنا ناجوتيو هذا نسبريميوهم. عندنا بيرسونال، ناجوتيو البيرسونال تاعنا ماتريكول لو نون لادريس ليميل تليفون فونكسيون شحال يخدم في الساعة زون سيكسيون دات دو ريكريتمون اكسيتيرا. ونديرو اوكي. في لا ماشين ميم شوز، عندنا لي دي ماشين كود ماشين نو اكسيتيرا لازم نعمروهم. دوكا نجو لهنايا دوني تكنيك. هنا لازم تبعو معنا في الدوني تكنيك. عندنا برودوي فابريكي سي شوكولا. نجو دوني تكنيك انسيري، ننسيرو لي فاز. دوك كل برودوي كل برودكسيون شحال عندها من فاز. هنا نديرو اون سول فاز. اوكي، ناجوتي لي كومبوزون تاعنا. حنا ديجا اجوتينا لي برودوي باغ اكزومبل نقولو السكر اللي شفناه ديجا. نسيريو هنايا. هنا عندنا كونتي، هنا عندنا كونتيتي كونسومي وكونتيتي برودوي وكونتيتي كونسومي اونيتي. واش حاب يقول هنا كونتيتي كونسومي شحال يكونسومي البرودوي تاعنا، شحال يكونسومي البرودوي تاعنا. هذه هي باغ اكزومبل عندنا 0,02 سي 200 غرام سكر، يعطينا اون بوط شوكولا. نديرو اوكي، نسيليكسيونيو ديبو، ديزولي ديبو ماغازان نو 1. اوكي، ناجوتيو بير دو كاكاوات. عندنا كونتيتي كونسومي كانيت. ناجوتيو هنايا كاع لي كومبوزون. نكملو تانيك مع لابا دو كاكاو. نزيدو بودر دو لي. حاب يقول هنا راه نوريكم كيفاش ناجوتيو كاع لي كومبوزون تاع باش نديرو البرودوي فابريكي ديالنا. كي كملنا دوكا نجو لهنايا نجو الاوردر دو فابريكاسيون. في الاوردر دو فابريكاسيون نديرو نوفو، نديرو كود دو برودوي سي شوكولا. وعندنا دوكا كونتيتي كوموندي شحال نديرو كونتيتي باغ اكزومبل نديرو
150 boîte chocolat, quantité lancée c'est 150. لو كان كليكي تخرج لنا د لا فوناتر. هنا عندنا كومبوزون، عندنا 7875. عندنا لي كومبوزون تاعنا 7875. جوست ان اكزومبل، كود دو ريفيان تاعنا اوتو تاعو عندنا كونتيتي كوموندي 150، كونتيتي لونسي 150. نديرو فاليداسيون يعطينا مليك. هنا في كونتيتي فابريكي سا ديبون، تقدر تخرج لنا 150، تقدر تخرج لنا بقل، تقدر تخرج لنا كتر، ويعطينا كود دو ريفيان تاع شحال قامت لنا لابواط. هاي ليك كود دو ريفيان. بعد ما كملنا دوكا نروحو نشوفو بغيتو نفاليديو، ونروحو نشوفو لا ليست دو برودوي تاعنا. نلقاو لي كومبوزون ديستوكاو، وعندنا برودوي فابريكي اللي هو الشوكولا دخلتلو ستوك تاع 150. هذا هو كملنا هكا لا برودكسيون. دوكا نروحو نشوفو لي زوطر ايكون. عندنا في برودكسيون بلانيفيكاسيون، هنا بلانيفيكاسيون تاع بالوقت بالساعة وبالنهار، وعندنا ليكون دوزيام بلانيفيكاسيون بار موا. عندنا في جورنال طور دو فابريكاسيون، نجو لهنا يعطينا اون ديتاي، مام نقدرو حتى نمبريميوها او اكزومبل. فوالا. وعندنا ليست دي كليون، لي كليون تاعنا ناجوتيهم. هذا هو الفيديو تاع اليوم، يعطيكم الصحة ونتلاقى بدوطر فيديو. شكرا.